يلا يا عماد. يا ربنا يهديكي عليا يا نرمين. يا عماد انت لسه من تحت. يلا اجيب من تحت كما جبت من تحت. لا لسه اللحمه. فين من تحت؟ ما هي اللحمه اهي اهي. قاعد بيقول لي بقلب ليه ساعه قاعد بيعمل فيهم. يا بنتي خليكي حنينه. يلا يا عماد يلا حبيبي خليك ليا. وانا بعمل ايه اصلا؟ ليه كل اللحمه اللي انت بتعمليها دي؟ انا مش كفته كل شويه كفته كل شويه كفته. معلش وهات من تحت يا عماد. اهي عايز تصدقي لسه اهي. بص يا اهي. نرمين ساعه ساعه يعني ولا حاجه. هو اللي يلا لازم تبقى ساعه اصلا يا الجو نرمين؟ حر. تروى يلا. بامانه انت مسقعه عشان تبقى طراوه؟ لا لازم اللحمه ما تنفعش تتعمل سخنه. ليه بقى؟ هتلزق معاك وهتغلبنا. يعني هي دلوقتي بتعمل ايه؟ ما بتلزق لا لا ايه؟ مش بتغلبنا كده. كده حلو. كمل يلا. ماشي انا امري اللي انا يلا مضطر ده لسه اسمع. 10 دقايق. يلا لسه ده انا ايه؟ عايزاها تبقى عجينه. عايزاها تبقى ايه؟ عجينه. عايزاها عجينه اقعد فيها 10 دقايق بجد؟ يلا ده لسه في كميه تاني. يلا يا بنتي هو انت بتشجعيني ولا بتحبطيني ولا بتعملي ايه النهارده؟ يلا يا عماد يلا حبيبي ربنا يخليك ليا. ماشي تعيش وتعمل وتاخد بركه. يلا ماشي. الصبر ايه؟ جميل. الصبر جميل. يلا. عرفت ان معدلات الطلاق في مصر زادت؟ سمعت المعلومه انت لا دي؟ احنا متجوزين لنا 16 سنه خلاص ما عندناش طلاق. لا بتكلم بس مش فاهم ان معدلات الطلاق زادت قبل ما كده؟ عندناش طلاق. يلا طيب خلاص ماشي. انا بحاول اعرفك بس المعلومه يعني عشان تحاولي ان انت تريحيني الفتره اللي جايه. كل سنه وانتم طيبين. يلا بقى روحوا فرحوا الناس اللي حواليكم. يعني وشوفوا جو يعني انا يعني بجد ده اسمه افتراء. خلي بالكم ان المفروض انت بتعامليني احسن من كده. مش لا، هنقعد لا، اتمرمط ما في أقدرش. اللحمه كل شويه. يلا حبيبي خليك ليا. هو انا عليهم كلهم بجد؟ ايوه لسه احنا ما عملناش حاجه. ماشي. هسيبكم بقى واروح اخلص تقليب في اللحمه اللي مش عايزه تخلص دي. وربنا يسامح نرمين.